تفرغنا هذه وزيدوا من موديل اخر. زيدي من هذيك اللي variée، شفت les couleurs اللي ما فيهاش هذه، لا زيدها معاها، فهمت؟ قد هي كاينه، ما كانش، كاينه قال 150 150 150 450. كبيرة 45. ولا 120، كاينه 570. ها نديو هذه نفرغوا هذه يا فتح، فهمتي؟ نفرغوا هذه ومن بعد نزيدوا حبه مني. اي solde تاع زواوله، رحيه تاع زواوله، والله غير باطل. هذه اسمها هذه مولاها اللي خيطها قامت له قداها 47 في قيله ولا 50 ولا كيما حاجة كيما، يا والله غير قامت له اكثر. يلا survêtement تاع دار الله يبارك تاع sport، دوك جاية مدخله تاع القراية، تلبس بصح تلبس شوية كبيرة، تلبس بنات الدراري واش حنا فيها. المهم هي تاع كبار. ها ثلاثة، ها ديروا هذو الفراك وديروا الباله هذه فرقها من فوق الطابله اللي جاي ليها. فتحه خرج لنا الباله اللي من هي خلاص هذه. ديروا الفرقة محمد، ديهم له تولين، ديهم له دوك نجيو نديروا لها راي. روح خرج له هذيك محمد، هذيك زيد سيريات من هذيك motif اخرى، ولا هذيك تواك الاولى قطع في النص، قطع في النص. ديروا les couleurs كلها، ديروا les couleurs كل من كل الاخر، ديروا زوج سيريات ولا série ولا voilà. صحيت يا الزين، يا الزين، يا الله يبارك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. كي العادة والعوايد خاوتنا غير l'affaire، خاوتنا عمكم بوزيد تجيب لكم غير l'affaire مقطوعة خاوتنا، صدقوني خاوتي. غير هذا مولاها اللي خيطها مستقامت له 47000 ولا اكثر، 47000 ولا اكثر من 47000. survêtement هذه تاع رجال خاوتنا، تاع demi-saison تاع الوقت هذا اللي رانا فيه، خفيفة خاوتنا وبهيونه وزينه، تلبس M L XL خاوتي، وشري مش لبسها شوية. ديروا هذيك بعد كملوا من هذيك اللي داها الزين هذو اللي داها، كملوا من هذوك. ديروا les motifs تاع les couleurs، ديروا les couleurs. الله يبارك خاوتنا، كثروا لنا les commentaires partage خوتي، دوك نعطيكم الاسعار. تريكو تاع 20000 خرجتوا لنا إيه، قالوا شحال هذه منا. ارحي يرحي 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 فرغ لي تشوف. اجبد les tailles باش نشوفوا les tailles تاعها، دوك نهضر معاك. من ال S حتى الواه، من ال S حتى ال XL. وشنو ما تلبس شوية فيها les motifs فيها. السومه تاعها مدام باطل بلاش. لا ما تديش يا مدام، ما نبيعولكش ما نبيعولكش. فرق فرق فرق. تاع كبار العزيز، تاع كبار هذه تلبس 16 سنة 18 سنة 20 سنة. تاع وتجيك هذه، تاع هذه انت اسمع، هذه انت كما تدي واحدة ليك تاهي. هاي والله غير هايلة survêtement، والله غير هايلة الله يبارك. هاك كما تخرج واحدة ليك تاع. يا عندي والله غير عندي. يا يدي سمتها مليحة يا راجل. اي سمتها affaire، اي سمتها affaire تاع دار، تاع رياضة، تاع تحواس، تاع امورات. خاوتنا ال quantité خاوتي راهي كاينه la quantité، بسم الله ما شاء الله. السعر تاعها خويا 45 direct، 45000 خاوتنا، 45. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. خاوتي خدمة finition كتان كلش 45000، هذا ما كان لا 100 لا والو، 45000 direct. خاوتي الالوان كيما راكم تشوفوا les motifs راهي variés، تلبس M L XL خاوتي، وشي اللي ميش لباسها شوية. دوك نقول لكم لا solde مولاها. شغل les tailles تاعها خاوتنا ما يلبسوش ريال، هذا ما كان هكذا. ال XL تاعها تلبس قدنا هكذا كيما نقولها، كيما قدي هكذا تلبسها، ها كيما قدي تلبس ال L تاعها وتلبس قدي. ها خاوتي المهم راني قاعد نقول لكم ونعاود لكم les tailles تاعها برك راهم مش ريال برك، هذا ما كان. تلبس 16 سنة 18 سنة 20 سنة 22 سنة، هاي 45000. بنات وذراري خاوتنا تاع sport تاع رياضة الله يبارك، خياطة خدمة كتان les couleurs les motifs راهي فيها بزاف خاوتنا اللي دايرها فيها الله يبارك. هي 45000 برك، هذا ما كان سومه تاع تريكو تاع اللحم 45000 السعر تاع تريكو تاع اللحم خاوتنا. دعيو لنا برك، هذا ما كان، دعيو لنا غير دعاوي خير خاوتي، وهذا ما اي كبيرة عليها مدام، اي كبيرة عليها ما داكش ما طايها من تحت تجيه. فتح قدمني شوية هكذا تريكو تاع 30 فرغتو لنا شيخه. سامحني العزيز، اروح العزيز افتح لي، افتح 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 باب عزيز، افتح. زيد افتح افتح les modèles les motifs خاوتي. تريكو تاع 30 بخاوتي راه عاود توفر، normalement نجيبوه البارح، خلصنا قبل ما نسكروا خاوتي، خلصنا باه نجيبوه البارح ما جبناش خاوتي. المهم تريكو تاع 30 تاع الرجال راه عاود توفر. الالوان خاوتي راه فيه بزاف الالوان، فيه ال noir، فيه الاخضر، فيه الازرق، فيه الاخضر، فيه بزاف الالوان. يلبس M L XL، هذا les tailles تاعو يلبس قد قد خاوتي. ها les motifs راه فيه بزاف les motifs، السعر تاعو راه باطل بلاش خاوتنا 30000 فقط. ال quantité راهي كاينه خاوتي. ها تريكو صدقوني خاوتي غير روعه، موسمتو خلاص هذا. هذا ماهوش سمتو خلاص ب 30,000 خاوتي، بالجملة ما تلقاوش جمله، صدقوني خاوتي غير جملة ما تصيبوش ب 30,000. تريكو هذا 30,000، خلي الزوالي يلبس خاوتي. حنا الفايدة تاعنا كي يلبسوا خاوتنا الزواوله ويدعيو لنا، هذيك هي الفايدة تاعنا. الفايدة تاعنا خاوتي كي يلبسوا خاوتي الزواوله ويدعيو لنا. عندنا واحد حموديه كسر لي تشوطيقه هذا برك، الله يحفظك. هذا برك هذو normalement واحد اليومين نطلع نجيبها في الجزائر السلعة هذه. خاوتنا عندنا السروال هذا كسروا، شوف في الارض هكذا لهنا، شوف لي العمر تاعو يلبس من 8 ولا من 6، شوف لي ترى 10 ما يلبسش 10، واحد 8 هكذاك، ديروا من 8 حمودي حتى ل 12 سنة. خاوتي السروال هذا تاع دخول مدرسي، ها هذه كاينه عند مولافه. يا جاو شني راهي عندنا غير échantillon باك، بعث لي غير échantillon. افتح لهم les couleurs تشوف. هذا normalement واحد اليومين كذا نطلعوا لي الجزائر نروحوا نجيبوه. السعر تاعو خاوتي راهو affaire 25,000، هذا السعر تاعو خاوتنا 25,000. سروال خاوتنا زيدي دبري لها body كيما نقولوا، هذوك كنا نعطيكم البوديات اللي عندنا وانت فريتيها لبنتك. هام les couleurs تاعو خاوتي. سروال خاوتنا ب 25,000، هذا تاع الساموراي ولا واش يقولوا له، هذا السروال ب 25,000. هذا مكان ها يلبس من 6 سنين حتى ل 12 سنة ولا من 8 سنين ل 12 سنه. هذا مكان les culottes هذيك حموديه، و les culottes هذه ثاني بربي شاد رانا نجيبوها معاها. les culottes هذه ثاني فيها بزاف les motifs، السعر تاعها 50,000 خاوتي، فيها بزاف les motifs، فيها بزاف بزاف les modèles. هذه les culottes راهي ب 50,000 خاوتي. وشني استغفر الله العظيم واتوب اليه. راهي واحد اليومين كذا بين نجيبوا السلعة هذه. هذه كاينه لهنا، اللي حاب يجي يدي الحبات هذو اللي يلحق بهم بصحته. تريكو فرغت لنا من ثم تريكو تاع 20,000، هذه شوف تريكو تاع 20 من ثم خاوتنا، تريكو تاع 20 فرغتونا صايب برا من ثم. زيد كمل هذه، كمل كمل، فرغ كلش، فرغ فرغ، كمل كمل، فرغ فرغ ابو عزيز. خاوتي تريكو تاع 20,000 رانا عاودنا فرغناكم بالا واحدة اخرى اللي جاو ما لحقوش به. تريكو خاوتنا هذا اللي يلبس من 7 سنين حتى لقداه، حتى ل 15 سنه، من 7 سنين ل 15 سنة خاوتي، بال manches خاوتنا، سلعه تركيه خاوتنا، demi-saison تاع الوقت هذا. ايه 20,000 برك خاوتي. هذا ال body هذا راهو ب 20,000. الالوان راهو فيه بزاف الالوان خاوتنا كيما راكم تشوفوا ثاني. هذا 20,000، صدقوني خاوتي غير نتحدى اي تاجر هنا في الجزائر هذه خاوتي يخيط يشري كتان ويروح يخيط تريكو كيما هذا ب 20,000. دير لي تشوف تاعو خالد العزيز، دير 20,000 وال quantité راهي مازالت متوفرة خاوتنا، والبيع راهو كاين منه بالجملة والتجزئه. هذا خاوتي البيع خاوتنا راهو بالجملة والتجزئه. كاينين جماعة راهم يجيونا هنا خاوتنا يقول لك اعطيني 10 حبات خاوتي، 10 حبات ماشي جملة خاوتي العزاز، يرحم والديكم. البيع جملة كي تدي عليا 20 série ب 100 حبه par exemple ندير لك السومه تاع الجملة هكذا، ماشي 10 حبات ويقول لك بيع لي بالسومه تاع الجملة خاوتنا. فيه les couleurs، فيه les motifs خاوتي. هذا كيما هذا 15 سنه، شوفوا الله يبارك قد ما يلبس. هاو body الله يبارك. السلي تشوف هذو تاعو طيقه، تشوف فاتح احكم هكذا، جات الامطار الله يعطي. ها احكمني من هكذا طلع الفوق، voilà زيد زير منا بابا عزيزي، voilà خاوتي ها الله يبارك تريكو الله يبارك بسم الله ما شاء الله روعه، صدقوني خاوتي غير هايل. السعر تاعو 20,000، هذا ما كان 20,000. مازال كاين السكريه تاع 50,000. اختي العزيزة دوك نشوفوا واش كاين واش ما كانش. انا دوك نكوبي ال live هذا ونعاود ندير لكم live واحد اخر على الاواني واش توفر، خاطرش البي درت الصور كل خطره واحد يبعث لي يقول لك قدا السعر قدا السعر. دوك ندير لكم live واحد اخر خاوتنا. وين هذا البازار اختي؟ الحانوت راهو في العلمه اختي، في العلمه، والتوصيل ما عندناش كيما رانا تاع العلمه والدوري علينا. ها الله يبارك خيرات يتصب خاوتنا في مدينة العلمه، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، خيرات كبيرة بسم الله ما شاء الله. دوك نديرو لكم live خاوتنا على الاواني خاوتنا واش وفرناكم اليوم جديد. وفرنا لكم خاوتنا بضاعة خاوتنا متنوعة واسعار بسم الله ما شاء الله. دوك نديرو لكم الاسعار خاوتي ونديرو لكم live ونعطيكم كلش واش كاين. كيما المغرفه عاودت توفرت امورات يروح ديرها ونحي السلة طبق.